كتعرفوا بان كل مقابله عندها الحيثيات ديالها وعندها le scénario ديالها الخاص بها وعندها الرجالات ديالها. يعني بعض المرات كتبدا المقابلة بواحد اللاعبين تيبان لك من خلال توالي الدقائق اشياء اللي كتجعلك انك تفكر في لاعبين اخرين او حلول اخرى. فهذه اشياء عادية في كره القدم، على المدرب انه يكون منتبه لجميع الاشياء ويمكن ويحاول انه يخرج من الفريق ديالو افضل ما ممكن، تماشيا مع le scénario ديال المقابلة ومع الفريق الخصم. السنغال ماشي هما تنزانيا، تنزانيا ماشي هي انغولا، انغولا ماشي هي زامبيا، زامبيا ماشي هي RDC. كل منتخب عنده الخاصيات ديالو، وعلينا اننا نتعاملوا مع كل منتخب بالخاصيات ديالو. حنا يعني عندنا من اليوم، من الان حتى الغدا ان شاء الله، باش اننا نفكروا في احسن حله ممكنة يمكننا نظهروا بها غدا ان شاء الله من اجل الظفر بنتيجة الفوز ان شاء الله.